Pour la deuxième question, résoudre graphiquement le système E. On a x plus 3y est égal 2 et 3x moins y moins 6 est égal 0. Soit dit d'équation x plus 3y est égal 2, c'est-à-dire on écrit ici y en fonction de x. عندي هذه x هذه غنرجعوها لهنا غتصبح ناقص x، نرجعو عند الجوج، ولا الدوزيام مومبر غتصبح موان x بلس 2 بوي اون ديفيز بار 3. عندي نقسم هنا على 3 غتصبح عندي y، وهنا عندي بحال عندي ناقص 1، إذا ناقص 1 على 3 نقسم على 3 ناقص 1 على 3 x بلس 2 sur 3. Donc l'équation réduite de s'écrit sous forme y est égal moins 1 sur 3x plus 2 sur 3. On a aussi l'équation de delta هي نعتبرها on considère c'est-à-dire 3x moins y moins 6 est égal 0. Donc on écrit y en fonction de x. هاد y هاد ناقص y كنرجعو للطرف الثاني الجهه ديال الصفر تصبح y، اذا غنكتبو y وهادو غنخليوهم بلاصتهم 3x moins 6. دونك ولا وي 3x بلس 3x غيبقاو مغيتبدلوش. إذن y اللي غنرجعو لنا غنكتبو y تساوي 3x moins 6. On remarque que d et delta n'ont pas le même coefficient directeur. هنا الكوفيسيون ديريكتور هما 1 sur 3 وهنا 3، إذا ناقص 1 على 3 كتخالف 3 ماشي متساوية. إذا في هاد الحالة ندير كو دي et دلتا سون دو دغوات سيكونت. غاديو دلتا غيتقاطعو في واحد النقطة، داك النقطة اللي غيتقاطعو فيها لي كوردوني ديالها غيكونو هما الحل ديال هاد النظام، هما لي سوليسيون دو سو سيستيم. إذا غنرسمو فواحد دوزان غوبيراتور نورمي اون تراس دي et دلتا. إذا في هاد الحالة باش غادي نرسم المستقيم دي بور تراسي لا دروات دي كنعطي جوج ديال القيم ديال خصني نقطتين من دي. نعطيو مثلا الاكس موان زه وغنحسبو نعوضو اكس موان زه هنا موان 1 سور 3 فوا موان زه هي ناقص 1 ناقص 1 تعطيك 1. إذا 1 على 3 زائد 2 على 3 تعطيني 3 على 3 هي 1. إذا غنوجدو مثلا y تيكال 1. دوزيام فالور بوغ اكس غنعطيو الاكس كنختارو هاد القيم هادو باش يخرجوا لي هاد الاعداد الصغارين ونقدر نمثل معاه في واحد دوزان غوبيراتور نورمي. اذا نعطي مثلا القيمه الثانيه موان 4. اذا هنا غادي نكتب y est égal moins 1 sur 3 fois moins 1 plus 2 sur 3 est égal غتعطي لي 4 sur 3 plus 2 sur 3 غتعطينا 6 على 3 هي 2. غنكتبو هنا جوج. دونك هاد لا دروات دي فاش غنمثلو غادي يمر من النقطة موان زه 1 والنقطة الثانية موان 4 2. نفس الشيء غنكتبو بالنسبة لا دروات دلتا كنعطيو القيمة لإكس وكنقلبو على إكغيك. باغ إكزومبل كنختار واحد القيم اللي مناسبة. سي إكس إيتيكال 2 ألور إكغيك إيتيكال نعوضو هادي إكس بجوج نحسبوها 3 في جوج 6 موان 6 غتعطي لي 0. يعني هاد المستقيم دلتا غادي يمر من النقطة ديال لي كوردوني ديالها اللي هما جوج صفر، ونعطيو واحد الفالور مثلا ليكس دوزيام فالور سي اكس إيتيكال 3 الوغ إكغيك إيتيكال 3 فوا 3 موان 6 هي 9 موان 6 هي 3. دونك كذلك الدلتا غيمر من النقطة اللي الإحداثيات ديالها غتكون 3 3 وي. دونك قلنا D, la droite D, elle passe par le point de coordonnées moins 4, 2 et le point B, moins 1, 1. On a aussi la droite delta, elle passe par le point E de coordonnées, بحسب اللي وجدنا 3, 0, 2, 0, 2, point F, 2, 0 et le point E, 3, 3 هنا عندي 3 هنا aussi 3. Donc on remarque que D et delta se coupent en F. Donc les coordonnées de F يكونوا هما حل هذه النظمة. Par exemple on lit F de coordonnées quoi هنا 2 0. Donc le couple de 0 et la solution de ce système. On écrit f de 0 est le point d'intersection de D et delta. Donc le couple
de 0 est la solution de ce système. وهنا يمكن نتأكدوا نرجعوا لهذا السيستيم ونتأكدوا نعوضوا x بجوج و y بزيرو. هنا جوج 2 بلس 3 فوا 0 3 فوا 0 هي 0 دونك 2 إيتيغال هاهي جوج. هذه صحيحة بالنسبة للإيكواسيون بروميير إيكواسيون. شوفوا دوزيام إيكواسيون قلنا 2 0 نعوضوا x بجوج و y بصفر. y صفر تاع صفر وهنا 3 في جوج هي 6 6 ناقص 6 هي صفر. إذا هاد 2 0 كيحقق لي هاد لي دوز إيكواسيون كيحقق لي الحل ديال لو دوز إيكواسيون. دونك داك الحل اللي وجدناه صحيح. دونك غرافيكمون اون ديتيرمين ولا graphiquement on a les coordonnées de f, on a la solution de ce système.